اول عضله معايا في الجلوتيال ريجون هنتكلم عليها اسمها تنسور فاشيا لاتا. تنسور فاشيا لاتا ده اسمها من الاكشن بتاعها. هي بتطلع منين اوريجين؟ انتوا عارفين ده اسمه إيليا كريست. الحته دي كلها اسمها إيليا كريست. هنيجي للإيليا كريست نلاقي ليه سيكنس، واللي جوه ده اسمه انر ليب، واللي بره ده اسمه اوتر ليب. من الانتيريور بارت اوف ذا اوتر ليب اوف ذا إيليا كريست لغايه حاجه اسمها تيوبركل اوف ذا إيليا كريست، دي اسمها تيوبركل اوف ذا إيليا كريست. هو ده الاوريجين بتاع التنسور فاشيا لاتا. الخط ده يبقى اوتر ليب ناحيه الاستابيلم من الانتيريور سوبيريور إيليك سباين لغايه التيوبركل اوف ذا إيليا كريست. ده هو الاوريجين اوف تنسور فاشيا لاتا. التيوبركل ده اوف ذا إيليا كريست نازل منه باند سكند من الفاشيا لاتا اسمه إليوتيبيال تراكت. الإليوتيبيال تراكت دون هينزل من هنا من التيوبركل اوف ذا إيليا كريست وينزل على الانترولاترال اسبيكت اوف ذا تيبيا واللاترال بوردر اوف باتيلا اللي هي قدام، فنزوله بيبقى على الانتيرو بارت اوف ني جوينت. الإليوتيبيال تراكت ده بتيجي التنسور فاشيا لاتا تمسك فيه في الانتيرو بوردر بتاعه، ومن ورا في عندنا عضله اسمها جلوتياس ماكسيمس. هما الاثنين ماسكين في الإليوتيبيال تراكت ده وبيشدوا عليه لفوق. هما الاثنين هيخلوا الإليوتيبيال تراكت تنس. العضله الاماميه سميناها تنسور فاشيا لاتا، واللي ورا هنسميها جلوتياس ماكسيمس. طب لما نشد على الإليوتيبيال تراكت اللي هو نازل لي كده هنا، هتشد التيبيا لقدام تعمل اكستنشن في الني، ادي اول اكشن. وكمان بنشد التيبيا على اللور اند اوف فيمر نخلي الني جوينت ستيبل، والاثنين يشدوا لفوق يزقوا الفيمر لفوق على الهيب بون فيخلوا الهيب جوينت ستيبل. يبقى انا عندي ستابيليتي بتزيد في الني والهيب جوينت نتيجه الشد على التراكت ده. كمان العضلتين ثرو اتاتشمنت اوف إليوتيبيال تراكت، احنا ماسكين تنسور فاشيا لاتا من قدام وجلوتياس ماكسيمس من ورا، الاثنين بيشدوا إليوتيبيال تراكت كده فالتيبيا تروح لاترال، وطبعا ده يعمل ايه في الهيب جوينت؟ ابدكشن. يبقى التنسور فاشيا لاتا مع الجلوتياس ماكسيمس مع الإليوتيبيال تراكت بيعملوا ابدكشن. زي مين في الابر ليمب؟ زي الدلتويد. فاكرين الدلتويد لما كانت تعمل ابدكشن في الارم من 15 ل 90؟ فعشان كده سموا الاستراكشر ده الثلاثي ده جريد دلتويد اوف ذا لور ليمب. اوكي، يبقى كده احنا عرفنا العضله بتاعتنا اللي اسمها تنسور فاشيا لاتا، وكمان عرفنا جزء من الاكشن اوف جلوتياس ماكسيمس ثرو its attachment of iliotibial tract. بتعمل نمبر 1 makes the iliotibial tract tense، نزود الشد شويه extension في الني، وفي نفس الوقت stabilizes ني وهيب. وكمان مع التنسور فاشيا لاتا هيشدوا التيبيا لاترالي فنعمل ابدكشن في الهيب جوينت. تمام، يبقى ده الاكشن اوف تنسور فاشيا لاتا وجزء من الاكشن اوف جلوتياس ماكسيمس. نشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. هنتكلم في الفيديو ده عن 6 عضلات اسمهم لاترال روتيتورز. ولاترال روتيتورز ماسل دول بيعملوا كلهم نفس الاكشن. طبعا واضح من الاسم ان هم يعملوا لاترال روتيشن للثاي عند الهيب جوينت. نبتدي باول عضله. العضله دي طالعه من العظمه اللي هي ميديا للهيب بون من ورا. يعني انتوا عارفين الهيب بون في هيب بون الناحيه الثانيه من قدام فيوزد مع بعض بجوينت، لكن من ورا في عظمه بينهم اسمها سيكرم. العظمه دي اللي اسمها السيكرم ليها انتيرور سيرفس وليها بوستيرور سيرفس. انتيرور سيرفس جوه البلفيك كافيتي اللي احنا دلوقتي بنحوطه هنا اهو. من الميدل 3 بيسز اوف ذا انتيرور سيرفس اوف سيكرم في عضله بتطلع تاخد اوريجين، والعضله دي بتتحرك لاترالي، هتيجي من هنا تطلع من الجريتر سياتيك فورامين. طب رايحه فين؟ يقول لي نهايتها هنا اهو في التيب اوف ذا جريتر تروكانتر. العضله دي ماشيه بالمنظر ده كده، وبيقولوا عليها الكي ماسل اوف ذا جلوتيال ريجن، لان هي لو عرفتها بتقسم العضلات بتاعتي الى اعلى واوطى. اعلى منها في الجلوتياس ميدياس ومينيمس، وتحتها في 3 عضلات فيوزد مع بعض هنشوفهم دلوقتي، وعضله مربعه واوبتريتور اكسترنس. طيب العضله الاولانيه اسمها بايريفورمز، جايه منين؟ ميدل 3 بيسز اوف فرونت اوف سيكرم، وراح تمسك من هنا ما بين هنا وهنا، هي ماشيه على الباك اوف ذا هيب جوينت، عدت من الفورامين ده جريتر ساتيك فورامين باك اوف هيب جوينت، وصلت لهنا تيب اوف ذا جريتر تروكانتر والابر بارت اوف ذا باك اوف جريتر تروكانتر. لكن احنا بنقول ميل التيب اللي هي اعلى حته في الجريتر تروكانتر. نيجي بعد كده العضله ثانيه. العضله الثانيه دي اسمها ايه؟ اسمها اوبتريتور انترنس. احنا عندنا قبل ما نشوف العضله في عندي فورامين هنا اسمه اوبتريتور فورامين، في ممبرين قافله اسمه اوبتريتور ممبرين، وده في اللايف طبعا.
هنيجي نشوف العضله بتاعتي اللي اسمها اوبتريتور انترنس واخده اوريجين منين. يقول لي واخده اوريجين من الانر سيرفيس اوف اوبتريتور ممبرين وبوني مارجن اراوند، ويمتد الاوريجين بتاعها لغايه الجريتر سياتيك نوتش. العضله دي عايزه تروح هنا. طب تروح هنا ازاي؟ نركب الفيمر كده، يبقى لازم تعمل رايت انجل بالمنظر ده. يعني نشوف العضله هنا اهون اهي واخده اوريجين دايركتد باكورد، وبعدين تتني وتعمل رايت انجل مع التندون بتاعها. نشوفها الاول كده لوحدها اهي. ادي المصل، نبص على الباك اوف هيب بون عشان دي الجلوتيا ريجن اللي بتكلم عليها. طلع التندون منين بقى؟ مش من الجريتر، لا من الليسر سياتيك فورامين. فكل فورامين من دول هيتحول بفورامين. طبعا النوتش ده والنوتش ده يبقى فورامين بوجود تو ليجمنتس بالعرض اسمه ساكروسباينس، وعليه من ورا ساكروتيوبرس. من الجريتر سياتيك فورامين خرجت البايرفورمز، لكن من الليسر سياتيك فورامين تحت الاسكال سباين هيطلع التندون بتاع الاوبتريتور انترنس. التندون مش كده، لا عمل رايت انجل ما بين الماسل والتندون. فالماسل دايركتد باكورد توصل للليسر سياتيك فورامين، بعد كده لاترالي تتني وتمشي ايه لاترالي. طب التندون بتاعي ده هيروح فين؟ هيروح للميديال سيرفيس اوف جريتر تروكانتر هنا كده. فين المكان ده بقى التندون رايح له؟ تعالوا نشوفه هنا هون اهو. ده ميديال سيرفيس اوف جريتر تروكانتر ورا الحفره دي بيهايند تروكانتريك فوسا. تروكانتريك فوسا دي هيدخل فيها او يجي لها تندون اوف اوبتريتور اكسترنس، لكن اللي بتكلم عليه دلوقتي اوبتريتور ايه؟ انترنس. يبقى الاوبتريتور انترنس عضله عامله رايت انجل مع التندون بتاعها. العضله طلعت من الانر سيرفيس اوف اوبتريتور فورامين وممبرين والمارجن اراوند، وتطلع لفوق لغايه الجريتر سياتيك فورامين. التندون بتاعها تحت الاسكال سباين هيتني ويبقى رايت انجل مع المصل. يتني يروح فين بقى لاترالي؟ هيروح للمكان ده. المكان ده الميديال سيرفيس اوف جريتر تروكانتر بيهايند تروكانتريك فوسا اللي فيها الاوبتريتور اكسترنس. التندون بتاع الاوبتريتور انترنس هو بيعدي من الليسر سياتيك نوتش هيستقبل عضلتين. هنسيب دي ونجيب واحده تانية هي نفسها، بس هنزود العضلتين اللي بتكلم عليهم. اوبتريتور انترنس ماسل اهي، الماسل نفسها نفس الكلام، رجعت لورا عملت التندون لونه اخضر هنا اللي هو تندون اوف اوبتريتور انترنس. تندون اوبتريتور انترنس لما غيرنا اتجاه العضله وعمل الرايت انجل مع الماسل، ابتدت تظهر عضلتين من فوق وتحت مروره من الليسر سياتيك نوتش. العضلتين دول عاملين زي التوأم. توأم يعني جيميلس. يسموا الفوقانيه دي اسمها سوبيرو جيميلس، واللي تحت دي اسمها انفيرو جيميلس، والثلاثه هيروحوا يبقوا انسرتد فين؟ في نفس المكان اللي قلت لكم عليه اللي هو ده medial surface of the greater trochanter behind trochanteric fossa اهو. يبقى انا قلت كام عضله من السكس لاترال روتيتورز؟ قلت البايرفورمز اللي خرجت من الجريتر ساتيك فورامين، قلت الاوبتريتور انترنس اللي هي بتخرج من الليسر ساتيك نوتش، استقبلت عضلتين طلعوا من الابر بارت واللور بارت اوف ذا نوتش ومسكوا في التندون وراحوا معاه للكومن انسيرشن اللي احنا قلناه. كده 4 عضلات. نيجي للعضله رقم 5. العضله رقم 5 هتطلع منين؟ يقول لي هتطلع من هنا. ده اسمه اسكالتيوبروستي. من اللاترال مارجن اوف اسكالتيوبروستي هتطلع عضله مربعه تمسك في الكوادريت تيوبركل، وده موجود above the middle of intertrochanteric crest. اسمها ايه العضله اللي عامله زي ايدي كده؟ اسمها كوادريتاس فيموريس. من هنا lateral margin of اسكالتيوبروستي للكوادريت تيوبركل. لو شلت الكوادريتاس فيموريس دي الاقي عضله طالعه من هنا من الاوتر سيرفيس of the obturator foramen and bony margin around، والعضله دي طبعا احنا باصين على الباك خلي بالكم هترجع لورا وتحت النك وتحت الهيب جوينت، يعني راجع لورا تحت الهيب جوينت، وبعدين تطلع لفوق ورا النك عشان تروح للحفره اللي قلت لكم عليها. مين بقى العضله دي؟ obturator ايه؟ externus اهي. obturator externus اهي واخده اوريجين من الاوتر سيرفيس اوف obturator membrane والبوني مارجن اراوند، وتمشي لورا تحت الهيب جوينت التندون بتاعها، وبعد كده هون تروح على الباك اوف ذا نيك عشان تدخل فين؟ تدخل في التروكانتريك فوسا. اسمها ايه العضله دي؟ اوبتريتور اكسترنس. جبناها ازاي؟ يقول لي فاكر الكوادريتاس فيموريس؟ شيلها هتلاقي العضله اللي جايه من الاوتر سيرفيس اوبتريتور ممبرين. امشوا مع ايدي كده وشوفوا الكورس بتاع العضله دي. من الاوتر سيرفيس اوف اوبتريتور ممبرين اند بوني مارجن اراوند، هرجع باكورد بيلو هيب جوينت، وبعدين اطلع بالتندون بتاعها ابورد ورا النك عشان نوصل فين؟ نوصل للتروكانتريك ايه؟ فوسا. ال6 عضلات دول الاكشن بتاعهم لاترال روتيشن،
وهنعرف طبعا بقيه المعلومات عنهم اللي هو نيرف سبلاي في المحاضره ان شاء الله. اشوفكم في فيديو اخر باذن الله. مع السلامه.